دقيقة. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد رئيس المحكمة، عندي بعض التوضيحات. صوت. حولش توضيحات. بعض التوضيحات وبعض الطلبات اللي أنا أقدمها بكوني من المدعين، وكيل مدعين بالحق الشخصي من شهداء الدجيل. نعم. قال الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام: أحسن العدل نصرة. احنا أعطيناكم فرصة بكامل الحرية، هو هم خلوا يكمل. أرجو أن يسمحوا لي أن لا يقاطعوني. احنا نسمع على حرية. أرجو أن تنتبهوا لا يقاطعوني أستاذ علي. قال الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام: أمير المؤمنين، أحسن العدل هو نصرة المظلوم. وأرى المحكمة الموقرة قد همشتنا كثيرا وقابلتنا حتى في الأسئلة عندما كنا نوجهها إلى المتهمين، وأتساءل إن ما قام به المتهمين من توضيحات يعني تعد في الحقيقة مشكلة، حيث إن أوضح المشكلات هو توضيح الواضحات، وهذا لا يحتاج إلى أي دليل. بالإضافة إلى الطلب الذي قدمته سابقا بحضور بعض موكليني من المشتكين والشهود، ولحد الآن المحكمة لم ترد عليه، وهذا الطلب الذي سوف أتليه إلى محكمتكم الموقرة. السيد رئيس محكمة الجنايات العراقية العليا المحترم، الموضوع اجتماع محامي وكلاء الدفاع عن المتهمين مع المحكمة. تحية واحترام. لوحظ في عدد من الجلسات اجتماعات محامي الدفاع عن المتهمين المنفردة مع هيئة المحكمة، وبجلسات مغلقة دون حضورنا محامي المدعين بالحق الشخصي، دون الاستجابة إلى طلباتنا، حيث أن هذه الاجتماعات نتحفظ عليها لكونها تخل بوقار وهيبة المحكمة وتعد سابقة قضائية. أطلب من محكمتكم الموقرة توضيح الأسباب الموجبة لذلك، وتقبلوا فائق الشكر والتقدير. هذا بالإضافة أشرت إلى طلبات مقدمة من قبلكم بالاجتماع. نعم. ورفضت. نعم. أين هذه الطلبات؟ ثبتوا أمام المحكمة. نعم أستاذ، ثبتوا هذه الطلبات. نعم. بها تاريخ أنتم قدمتوا طلبات محكمة. نعم أستاذ، في المرافعات السابقة. نعم أستاذ. المرافعات السابقة شو وقت؟ نعم أستاذ. لا ثبت التواريخ. نعم أستاذ. نعم. ثبت التاريخ، ثبت الوقت. نعم أستاذ. بالإضافة إلى أنه ما جاء به المتهمين هو مجرد اصطناع للدليل، فأنا أتساءل إذا كان المتهمين الماثلين أمامكم هم من الذين لم تلطخ أيديهم بدماء العراقيين، إذن من المتهم موكليني الضحايا أين قبورهم؟ أين هم؟ أنت وكيل الحق الشخصي، عليك بإلقاء مطالعة وفق القانون. من ناحية تتهم المحكمة بالاجتماع من وراء الأسرار بوكلاء الدفاع، من مرة تقول أنه قد أبو أستاذ أنا لا أتهم المحكمة، هذه حقيقة. اسمع أنت غير أمام المحكمة، لا رئيس المحكمة ولا أعضاء المحكمة شايفيك. أنت مقدم طلب للمحكمة ولو طلب شفوي ما نلتقي بك. مقدم طلب، بين لي طلب، تاريخ الطلب. أستاذ قدم الطلب. نعم. وين الطلب؟ بيا تاريخ قبل 4 جلسات. وين يعني قبل 4 جلسات؟ المحامي أيضا يعني يتذكره. طلب تحريري؟ نعم تحريري. رفض الطلب؟ رفض؟ لم أعرف نتيجته. ما يخالف، إذا ما رفض ليش ما بينت الإجابة للطلب قبل 4 جلسات، يعني في زمن القاضي؟ لا أستاذ، في زمنك العفو، في زمنك. وين هذا الطلب؟ موجود عندكم بالمحكمة. زود المحكمة بنسخة منها. نعم أستاذ، الثاني عندي هذا الطلب يعني. اكو شيء؟ أستاذ عندي هذا الطلب. يا شو فأرى سيدي القاضي الرئيس العفو أن تسمح لي المحكمة أن نتكلم، لأن من حقنا أن نتكلم. تكلم بصدق.
نعم أنا تكلم بصدق. نعم أنا أتكلم بصدق. مو إرادة ولا اتهامات. زلت أنا صادق. مو إرادة اتهامات. لا أنا لم قدم طلب ومحكمة ما مجاوب. أنت شو وقت قدم الطلب حق أنا لم محكمة أكذب. ما أنا مجاوب؟ تكلمت نعم بصدق. نعم أتكلم وكلامي يعني صادق. احنا وين يعني شنو ما وصلنا؟ لا الأساتذة مقدم طلب عن طريقكم؟ رئيس جمهورية عن طريقنا لم يقدم طلب ولم نرى طلب، ولكن حسب علمنا بأنه في جلسات سابقة عن طريق موظفين محكمة قدموا طلب منو الموظف حتى ولا نعرف بعد الجلسة بينونا اسم الموظف بعد نعم، الجلسة إن شاء الله بعد الجلسة. شكرا. ثلاثة 4 مهمة 13/2 هاي كلها الطلبات مسجلة ومهمشة ومحفوظة لدى هذه المحكمة. بإمكانك مراجعة الجهة التي قدمت هذا الطلب. اللي وين قدمتوا هذا الطلب لقلم المحكمة وين؟ العفو أستاذ، نحن ما عندنا باجات للدخول للمحكمة. اي قدمناه في الاستعلامات المحكمة. يا استعلامات أستاذ. المحكمة. رئاسة المحكمة يعني أخي احنا محكمة هناك رئاسة إدارية. هاي المحكمة ما لها علاقة بالرئاسة الإدارية إلا من حيث يعني المجال الوظيفي. أنت تقدم طلب هناك وجي أمام القاعة تحسبها على المحكمة أنه مقدم طلب بدون إجابة. هاي طلباتك الثلاث محفوظة. يعني هاي كلها بشأن أمور أخرى لا إلها علاقة لا من بعيد ولا من قريب بالطلب اللي تقوله. نطلب تزويدنا بباجات حتى يسمح لنا بالدخول للمحكمة. على كل حال بأي طريقة أنت مقدم هذا الطلب ووين مقدم يعني بالضبط حتى نتابع الطلب؟ نعم أستاذ، في الاستعلامات مال المحكمة. لأن أنا رجعت هناك ما خلوني أدخل، ما سمحوا لي أدخل لأن ما عندي باج. فنرجو تزويدنا بباجة حتى نقدر نمارس يعني عملنا نتابع. وأستاذ بالنسبة للشق الثاني من كلامك أنه الاجتماع بمحامي الدفاع، ترى هذه المحكمة يعني أي طلب سواء كان أنتم أو محامي الدفاع قدمتوا أي طلب بالمقابلة احنا ندرس الطلب، وإذا شفنا بها غاية تحقق العدالة أو تسهيل الأمر لا مانع لدى هذه المحكمة من الاجتماع وتوجيه المحامين الوجهة الصحيحة بالنسبة لكم وبالنسبة وكلاء الدفاع. هاي خطة المحكمة والمحكمة ماشية عليها، وإحنا نسير على سير المحاكم العراقية المعروفة بالعدالة وتحقيق الحق.